هيدي من أطيب تتبيلة للدجاج المجربتهم، تتبيلة كتير بسيطة وطيبة. المكونات صارت جاهزة معي. أخذت حبة من البندورة تكون مستوية وحمرة، بصلة كبيرة كمان بدي أقشرها وأقطعها وأضيفها فوق البندورة. كتر الثوم، الثوم كتير طيب بيعطي. ضفت 5 6 حصوص ثوم معاهم. بدي بلش أضيف معلقتين تقريبا من صلصة البندورة، تقريبا ربع كوب من اللبن، والملح حسب الرغبة. تشكيلة من البهارات، ضفت بابريكا وعقلة صفرا، شوي من الكركم، وبهارات الدجاج، وشوي من بودرة البصل وبودرة الثوم. ضفت لهم شوي من الزيت وخفقتهم، خلطتهم ليصيروا ناعمين، وضفتهم فوق صينية الدجاج. ضفت لهم مقدار نص كباية من المي وخلطتهم سوا. فيكن هون تتركون نقعين حوالي ساعتين 3 بصيروا أطيب. وفينا بعد منا بنرجع نغلفهم بورق الزبدة، وبعد منا ورق القصدير، وندخلهم على الفرن لحتى يستووا. بعد ما يستووا بنكشف الورق ونطلعهم لفوق على الشواية لحتى يتحمروا ويتأمروا. وألف صحة وعافية.